مولاي، راني جبت لك الطبيب اللي قلت لك عليه. هم جاو 40، جاو 40 على اختك، وما حتى واحد ما قدر يداويها. درتهم كاع في الحبس، راح رد الحبس كاع سبيطار بلا طب. يا ودي لا، هذا هارب. منين هارب هذا؟ تما قبيح. كيف قبيح؟ بغيت نقول لك بلي خشين. ايوا خشين ولا رقيق، انا واش خسر لي فيه؟ انا l'essentiel يداوي لي زوجتي، فهمت؟ نقدم لك الغني عن التعريف، مكتشف المصران الزايد، ابن سينا. السلام عليكم يا إخوة العرب. وعليكم السلام ورحمة الله. أين هو المريض؟ أنا هو. مش ماك تشوفي أكثر هي مكسلة وجهها مرشوش بالبركوكس، ما تباتش. قال لا، حبس حبس حبس، احنا عندنا الحرمة في القصر، هكذا وداويها. اخبط هنايا تحس. مولاي، الملكة في حالة يرثى لها، إنها تعاني من تسمم سببه لها الفطر. باش تضرب بالعربية. مولاي، الملكة في حالة ما تعجبش. هاي الهضرة. عندها intoxication على خاطرها كلات الشامبينيون المسموم. يتسمى كاين واحد في القصر دار لها السم في الشامبينيون. ديرها هذه. لا لا يا مولاي، الشامبينيون هذا مسموم d'origine. اه، يعني من عند ربي. شتي وانت دخلت لي جيب لي شامبينيون، جيب لي شامبينيون، جيب لي شامبينيون، هاني جبت لك شامبينيون، ها وخرج لك شامبينيون من وجهك، سما دوك وجهك راهو تشامبين على بالك. هايا ها، تحبي هكذا وكا زيدي تهضري على الشامبينيون خلاص. ودوك الحل كيفاه يا حكيم؟ يا مولاي، تعرف أن لكل داء دواء. Justement يا مولاي. يا برهان يرحم بابك اسكت. كي يكونوا حكامة يهضروا، هذا طبيب كبير، عندك زوج واثنين وفم، normalement تعلم تسمع يا برهان، كش ما تخطف. راهو نسينا قدامنا، هذا هو نسينا. ابن سينا. ها؟ ابن سينا. نسينا، سامحنا. حالات l'intoxication تحب لها حشيشة معينة. الحمد لله، الحمد لله يا رب العالمين. احنا عندنا هنا في المملكة راهي معمرة حشاوش، شوفوا ربطة ولا زوج الابن سينا. هاي خلاص هاي. يا مولاي، يا مولاي، الحشيشة هذه نادرة وقليلة وما هي موجودة إلا في الصين يا مولاي. وين هذا الصين هذه؟ مولاي، la Chine. يقول la Chine، تدير شناوة يا على بالي نعرفهم يا خويا، يخدموا كلش، سبحان الله، حتى الحشيش وخدموه. با با با، تما كيف باش تحب نبعثوا نجيبوا شريطه تاع حشيش ولا كيف نديروا ولا ربطه ولا يعني فسر لي كيفاش الكميه يعني باش نداويوها او كاين الحل ان شاء الله. يا مولاي، la Chine بعيدة ياسر. اه. باش نوصلوا لها تحب لنا 5 شهور، و5 شهور لا قدر الله الملكة. خلاص، لا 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 لا، راسع راني معاك، كيك راني معاك، وش به؟ مولاي، تسمح لي نروح؟ نزلت انا، روح، خلاص خلاص خلاص. غادي نموت. لا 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 لا. نسيت عمرك طويل ان شاء الله. يعني وبالنسبه لي كيفاش؟ ما كاين حتى حل. مولاي، شرا كثير، هذا بن سينا. وانا وليد بوعلام. مولاي، هذا بن سينا زاد 980 ومات الله يرحمه 1037. الحبس عندها ما يدير. عندك الزهر يا بن سينا، عندك الزهر، التاريخ سلكك. تفضل.